الموضوع المعين وهو أهمية الصلاة وفضائلها إن شاء الله. يا أيها العازلون الصلاة يا نور قلوبنا وراحة نفوسنا. قال الله تعالى أقيموا الصلاة يحافظوا على الصلاة كما أمر الله تعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين من أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين. وقال أيضا الصلاة مفتاح الجنة. وقال آخر إن الصلاة نور أي الصلاة تنور قلوبنا. الصلاة تعلمنا والصدق العذاب وحب الله وتؤمي قلوبنا من الظلام. ومن يحافظ على الصلاة يزيد السعادة والراحة بقلبه وبركات في حياته. والآخر نسأل الله أن يجعلنا من المحافظين على الصلاة الخمس. آمين على رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.